السلام عليكم، معكم زبير بالحر. بغيت نشكر كاع الناس اللي عزاتني، اللي واساتني، الناس اللي حزنت معايا الفراق تاع الزوجة تاعي، ونقول الناس اسمحوا لي، غالب كاين قعدوا يعيطوا ما ردتش عليهم. كاع احبابي صحابي، الغالب يعني كنت في حالة تاع choc، ما قديش نرفد. الغالب يعني جاتني خلعة، على خاطر انا الزوجة تاعي الحمد لله يعني بصحتها، يعني ما كانتش مريضة وكنت قارع عليها تموت، خليتها بصحتها. نوضنا الصباح، نوضتها، نوضي عمري ديري لي وجدي قهوة، كان عندي meeting، وهي وجدت لي قشي، لبستني، قالت لي روح عمري راك شباب. كي جيت رايح مع عبد الرزاق، انا هتلعب معاه هي عبد الرزاق، ولا تقول هاد باباك ثاني رايح، قالت لي روح عمري غادي نتوحشك. رحت après واحد une heure هكا عيطولي دولة الزوجة تالي، عاود عيط لنا، رفد عليا واحد قال لي انا شرطة تاع بالقايد. جيت ايا حتى قعدوا يحكوا لي. الزوجة تاعي انا من مورايا خرجت راحت normal الحانوت عادي، راحت الحانوت شرات قضيانة، شرات خضرة، دخلت للدار بلعت الباب، راحت الكوزينة، كانت مع ولادي. ولادي اسمها إكرام هي اللي محمد ولدي راح البياري، علم البيا، قال لهم ودي جو ماما راهي متغاشية. وبنتي إكرام خرجت بقات جوارين جارة تما طلعوا معاها. هذا هي توفات المسكينة، ادعوا لها ربي بالرحمة، وانا ادعو لي ربي يقومني ان شاء الله وربي يعطيني صبر. والله غالب، الله غالب. زبير إلا نجح على خاطرش كانت معاه نورا pendant 12 عام، النجاح كان grâce à elle، هي اللي كانت مدعمتني، هي اللي كانت معايا 12 عام. الغالب كشغل ولا ربي بالرحمة والله يرحمها ويوسع عليها. كانت زوجة صالحة، كانت زوجة مطيعة، كانت الله يرحمها ويوسع عليها. وهذوك الناس اللي راهم يدوروا في واحد la photo تاع واحد البنت على اساس في يوتيوب، وجد انظر ما وجد انظر ما خاطيني لا علم لي. هي الزوجة تاعي توفات راهي في دار الحق، ادعوا لها ربي بالرحمة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.